واش باقي ما كومونديتيش البرومو اللي دايرين في العسل الحر الطبيعي؟ راه درنا لك احسن لي باك ديال العسل الحر. خليك معنا باش نوريوك العسل ديال الدغموس كيفاش كنعمروه. هذا عسل ديال الدغموس حر طبيعي 100%. كنعقموا القرعه ديال الزاج ثم كنعمروها، كنطاريو قبل ما نعبروش، وكنديروا كيلوغرام ديال العسل ديال الدغموس الحر الطبيعي. بعد ما كنعمروها كنديروا ليها الكارانتي ديالها والتيكيت، ومن طبيعه الحال كنصيفطوها لك بواحد الجوده اللي هي عاليه بزاف بزاف. ايوا شنو كتسنى؟ راه غير انت اللي بقيتي ما كومونديتيش.